كاين جديد شكاره تاع برشلونه، هاك تشوفوا ميسي كان معنا مع كريستيانو يلعبوا في البوله هنايا. والقش في المقبره، هذا القش باغي نفهم اش راه يدير، est-ce que سحور؟ المقاطع. والمقاطع تاع كاين l'acide هايرو. هادو سحور راهم يديروا في السحور هنا في المقبرة ولا راهم يبدلوا قدام الميتين؟ ما فهمتش انا هاد الحاجه، خصني كيما نقول لك حاجة تقنعني، ما فهمتش. راه خويا نقي منها هذيك بوسه تاعش تاع سيمو. هذه هذا السيما. يا كان يجيرونا. يا تاع bébé، يا صباط تاع bébé. هذاك فينا. صباط تاع bébé. باش تشوفوا واش لقينا يا خوتي، كتاب سحر، قسما بالله في وسط القش عندك لحمي تشوك، سبحان الله، عندكم سحر في القش اللي لقيناه هنا دروك، قسما بالله ماني نكذب. حله حله وسمي حمي. بسم الله. حلي كش ما واحد دار ولا حاجة ولا حلي وسمي سمي سمي. عندك راكم تشوفوا عندكم يا عباد يا عباد. عندك. عندكم حلو وسمي حلو وسمي حلو وسمي. الله. عليك حلو وسمي حلو وسمي حلو وسمي. عندكم الله يهديهم، الله يهديكم يا اخوتي. هذا الانسان اللي درتو له هكا مراة ولا راجل، والله لا الله يهديكم. خليه خليه حله في خاطره، حل. شوف شوفوا. خيطينه هي محينه. هاك شوف عندكم ربي كشفكم يا اللي درتو هاد الحاجة، ربي كي راه كشفكم دروك ها. خلص فيهم ان شاء الله. عندك اي القينا كتاب واحد راه ساحرينه قسما بالله. واحد ولا واحد. عندك الرب. عندك. عندك. سبحان الله عندكم عندك. العقاق الرقع، سبحان الله سبحان الله. عندكم طبعا في يديك وريها لهم، طبعا في يديك. عندكم هذا المراة اللي درتوا لها هاكا ولا راجل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل يا خوتي، حسبي الله. الله. ها عندكم يا خوتي، ها محافرين القبر ودايرين صوالح. عندكم هذه مقبره على الخش منسية، الخش ما كاش يجيها يا خوتي. فطنوا فطنوا فطنوا. راك شوف عندكم قبر اخر محفوظ، ها voilà. هذا bien sûr، هذه bien sûr، هذه bien sûr مقايسين سحره هنا bien sûr. راك شوف، راك شوف bien sûr راهم دايرين سحر هنا. رانا مازال نتمشوا العالم كيما راكم تشوفوا هنايا، واحد حاشاكم راه مزبل هنا ديال la mère تاعه في قبر. ها الوسخ، ها voilà، راك تشوفوا ها الوسخ ها الوسخ. لقينا soutien-gorge تاع امراة، هذا سحر بالك، je crois سحر، هاك تشوفوا فيه. ها voilà، بالك غوريانا سحر. سير غوريانا. هذا وهذا soutien-gorge تاع وحده باينة صغيرة عندها 16 ans قدرها هكا. ها voilà. هذا باينة واحد الشيره عندها 16 ولا 17، راهم ساحرينها جابوها هنا. الله قاسوا هذه يعافينا. الامانة هنا، ربي يهديهم. الله يعافينا. والله يعافينا وربي يهديهم. دبينه ميت راه ميت وحنا نقيسوا عليه الزبله، حرام علينا والله لا حرام، عيب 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 عيب. في فرنسا يقولوا له repose، هنا يهبلوه. كما قال خويا في فرنسا الميت كي يموت ي repose يرقد، تقوم عليه الساعة. هنا repose en paix هنا. repose en paix كما قال اخويا. وهنايا ميت راه ميت في قبره ومازال عند مولا راه يتحاسب والعباد راهم يحاسبوا فيه. والله الله يهدينا، الله يهدينا، عيب عيب. السلام عليكم جماعة، هذا سحر لقينا دروك في مقبره، لقينا في هذا القبر عند مولا، حطيناه له هنا لداخل. حليمة. حليمة سموه، هذه راهم مخيطينه. بسم الله غادي نحلوه، بسم الله بسم الله بسم الله. في عظم، سبحان الله، حسبي الله ونعم الوكيل. اقسم بالله. الله سبحان الله، لحمي تشوك عندكم خوتي، لحمي تشوك. بسم الله، قول. بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل. والله حرام عليهم، والله لا حرام عليهم، حرام عليهم راهم دايرين هذا الانسان كيما عندكم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم في الوكيل. عظم، سبحان الله، الدمعة جاتني خوتي، عندكم لحمي تشوك عندكم. غادي ربي غادي يفتح علينا، روح روح. عندكم هذا الانسان ولا المراة ديرتو لها هكا. بالك بسبتنا غادي هذه تريح. علاه؟ وحل حل والله لا حل. قادر حل، حل حل. باذن الله هذيك المراة تريح ولا تولد ولا حاجة كيما هكا والله. عندكم يا حلو، خوتي، عندكم عندكم تشوفوا. مراة ولا راجل. انا جايين نقوا عندكم رانا لاقيين يا عباد. حبس حبس حبس. انا مازال ما دخلت. خذ الله خذ الله خذ الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. عندكم شنو دايرين؟ هذيك دار الكتاب تاع راهم مخيطين له به، كش تريكو ولا هذه حاجة. نيشان تريكو تاعك. هذا كاش تريكو تاعه مخيطين له به. والله تريكو لا تبو. تريكو ولا تريكو تريكو. وهذا عظمها راه جديد، la preuve كتبه ما راحتش كما راكم تشوفوا هايا. ماشي قديمة. ماشي قديمة، هذه حاجة جديدة صرات. ان شاء الله نكونوا سبب في هذا اللي داروا هذا ان شاء الله بربي. حسبي الله ونعم يريح. الوكيل، الله ونعم الوكيل، حسبنا الله. حله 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 حله، هاتشو هاتشو. لا حبس حبس، خليه خليه حله هو يقول لك. حله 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 كاع، حله كاع، حله كاع. خويا احنا سرحناك ديبيريناك، ان شاء الله ربي هو اللي يزيد يسرحك كاع. اي. قردة قردة. شوف هذه الحاجة اللي دارها، حسبي الله ونعم الوكيل عليه. قردة بحجرة بحجرة. عادي عادي. قرده ما راه مخدوم غار، راه مازال. حبس حبس. هنا وهذا خويا الصغير هو اللي لقاه، وانا vérifier قبر قبر. حنا ماذا بينا تكون كاينه la sécurité في مقبره، sécurité، ديروا لنا sécurité في مقبره. على كاين الناس راهم يروحوا غلاط، كاين الناس راهم مهابيل، كاين الناس نساو والديهم، كاين الناس نساو صحابهم خوتهم. على خوتي هذا والله الله حرام عليكم. يا مرا يا مرا، كاش مرا درتي هاد الحاجة ربي يهديك. راجل اللي كاش درت حاجة كاش حاجة المرا ربي يهديك. شنو نقول لك خويا؟ هذا ما نقول لك في من خوتي كاش ما يهضروا، انا ما قديتش. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. ما جايين ننقوا، ما جايين نلعبوا. انا جايين ننقوا. انتوما اصحاب، انتوما اللي تقولوا صحاب على bien، راكم هنا كاع بالواحد راكم victimes هنا. رانا راهم صحاب على bien. نقي البحر يجي ريح هو ما طابناش نقي القبر. رانا الشابة الهضرة هذه الله يرحم لك هذه الهضرة الشابة. ما نقيلاش البحر يجي ريح هو ما طابناش. كارسون في مقبره يهضروا، كارسون في مقبره. هذا جاي يبدل هنا، خلى دارهم وجاي يبدل هنا. شنو تقول ابراهيم؟ ابراهيم خامس كارسون. ها القي كلمة ابراهيم. شنو تقول انت؟ خويا الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهدينا معاهم. شنو تقول خويا انت؟ الله يهديهم، الله يهديهم ولا الله يهديهم. الله يهديهم. الله يهديهم خير. ماشي رامي نقول مازال كاين la surprise كاع الفوقا كاع à la fin. شفتوا كتوبة والسحور وكاع، مازال رانا جايين معاهم باش ما نلقاو ان شاء الله بربي باذن الله.